ولا زال الاهلي بامكانه ان يخرج بهذا الشوط يعدل الكفه. استقبال لموسى علي، ماركوس في الاعداد والفراوي ينجح وسط حيرة لاعبي فريق الجيش الفلسطيني. 22-18 الاهلي بنغازي يبدو في طريق مفتوح لنقاط الشوط الثاني بعد ما شاهدناه فقد الشوط الاول. عاد خبرة الاهلي واللياقة البدنية اصبحت تصب في مصلحة الاهلي بنغازي. خارج الميدان والتركيز غاب عن فريق الجيش الفلسطيني في هذا الشوط الثاني. 23-18 والارسال لحسام عياد لاعب الاهلي بنغازي. استقبال لايمن عوده بصوره غير جيده، هيتصد في مره اولى ناجح للاهلي بنغازي. استقبال بشكل رائع، توزيع لماركوس كريستيانو في موقع جيد. كريستيانو من مركز 4 يمنح النقطه 24 نقطه الشوط بالنسبه للاهلي بنغازي. 24 مقابل 18. اذا نقول شوط بشوط. استقبال لجوس ولكن المحاولة لم تكن ناجحة من كريستيانو. تمويه والمخادعة كان من لاعب فريق جوس عندما قام بعملية اسقاط خلف حائط صد الاهلي بنغازي. 19-24 والارسال لفريق الجيش الفلسطيني عن طريق اللاعب ايمن عوده. خارج الميدان بالفعل ينهي ايمن عوده هذه الشوط لمصلحة الاهلي بنغازي. 25-19 شوط بشوط ملتقانا في الشوط الثالث. احتجاج على اللقطة الماضية. 4 للاهلي بنغازي مقابل نقطتين لفريق الجيش الفلسطيني. والارسال لعبد العزيز سالم. استقبال اعداد وحائط صد، هل تعود بالفعل من عبد العزيز وماركوس في التوزيع وكريستيانو بالتسجيل. بالفعل كريستيانو المركز 4. ثنائي عندما يكون حاضر ذهنيا فكريا بدنيا دائما ما يؤدي لنتائج جيده بالنسبه للبرازيلي كماركوس والبرازيلي الاخر كريستيانو. عبد العزيز سالم في الارسال. استقبال لفش، الاعداد من قبل اللاعب قدومي والكره خارج الميدان ونقطه لفريق الجيش الفلسطيني. استضرب بحائط صد وغادرة الميدان. صانع العاب فريق الجيش الفلسطيني اللاعب ماهر سليم. والارسال لاحمد خالد. استقبال لكريستيانو والاعداد بكل قوه في المركز 2 الفراوي يمنح النقطه السادسه. 6-3 لازال يحافظ على الفارق 3 نقاط لمصلحته فريق الاهلي بنغازي في هذا الشوط الثالث. استقبال مباشرة تعود بالفعل لتجد اللاعب الاهلي بنغازي محمد رافع اللي يضع الكرة مباشرة في على ارضية ملعب الجوس. قلت خبرة الاهلي بنغازي بدأت تتفوق على خبرة جيوس الفلسطيني. وخارج الميدان هذه الكرة ارسال خارج الميدان بالنسبة للفراوي. والنقطة الرابعة لفريق جيوس الفلسطيني. 4 جيوس 7 الاهلي بنغازي. والارسال لمهند خالد شقيق احمد خالد. استقبال التوزيع وبالفعل ثنائي ناجح ماركوس وكريستيانو. والنتيجة 8 الاهلي بنغازي 4 فريق الجيش الفلسطيني. والوقت المستقطع الفني الاول في هذا الشوط الثاني للاعب رقم 11 احمد خالد. تعود وكريستيانو بكل قوة. كريستيانو البرازيلي. والنقطة 19-12 والارسال للاهلي بنغازي عن طريق اللاعب عبد العزيز سالم. اصبح الاهلي بنغازي قريب جدا من التفوق بالشوط الرابع. استقبال اعداد والمحاولة حائط صد موجود من الثنائي محمد رافع والبرازيلي كريستيانو. والنقطة 20-12.
يبدو هناك استبدال لفريق الاهلي بنغازي. بدا المدرب وهب الزوبي يفكر في اقحام بعض العناصر بعد ما اطمأن على نتيجه هذا اللقاء، لكن اللاعب رقم 14 اللاعب محمد ابو لبابه يقوم بعمليه الاحماء ربما من قبل استدعاء المدرب عبد الوهاب زوبي. وكفاح يكافح في النقاط للفريق الفلسطيني الجديد، ونقطة سهلة عن طريق محمد رافع 22-15. استبدال الآن، قلت محمد بلبابة اللي كان في عملية إحماء الآن يدخل ويغادر البرازيلي كريستيانو. ربما قلت دائما المدربين عندما يطمئنون عن نتيجة المباراة يحاولون اقحام بعض العناصر الشابة لتشجيع حضورها في مثل هذه المباريات والاستفادة من الاحتكاك والخبرة في مثل هذه المباريات الدولية. والنقطة لفريق الجيوش الفلسطيني 16-22. والإرسال لفريق الفلسطيني عن طريق اللاعب أحمد بيضة وخارج الميدان، ونقطة لفريق الأهلي بنغازي 23-16. أصبحت المباراة قريبة جدا من نهايتها. والإرسال لكريستيانو، استقبال للفريق الفلسطيني عن طريق اللاعب أحمد خالد، تعود موسى علي هل يعود بالكرة لكن بعيدة. سلامات للاعب موسى علي، كاد أن يدخل في الجدار الجانبي للملعب لكن كانت بسيطة لهذا اللاعب. والإرسال لأيمن عودة، استقبال لموسى علي، إعداد سريع وتعود من جديد، والمحاولة تعود للفريق الفلسطيني. أيمن عودة وحالة صد موجود من حسام عياد ومن محمد رافع 24-17. نقطة الشوط ونقطة المباراة. إذا نقطة المباراة الأهلي بنغازي، والإرسال لمحمد رافع. يلا يا محمد، استلام للفريق الفلسطيني، التوزيع وحائط صد بالفعل ينهي الأهلي بنغازي الشوط الرابع والمباراة بنتيجة 25-17. إذا مشاهدينا في كل مكان ينتهي اللقاء بين الأهلي بنغازي والجيش الفلسطيني بنتيجة 3 أشواط مقابل شوط واحد. الشوط الأول افتتحه الجيش الفلسطيني بالتفوق 25-23. باقي الاشواط 3 اشواط اللي كانت لمصلحه الاهلي بنغازي 25-19 25-18 25-17. اذا الف مبروك للاهلي بنغازي، حد اوفر للجيش الفلسطيني. في ختام هذا النقل الرياضي تقبلوا تحيات الزميلين طارق الجحاوي وعبد الحكيم الصغير. هذا صالح بقريش يحييكم على امل اللقاء بكم في لقاء قادم. دمتم في رعايه الله وحفظه.